مرحبا بكم. أكبر 5 سدود في الجزائر. أولا سد بني هارون بولاية ميلا والذي تبلغ سعة تخزينه 1 مليار متر مكعب. ثانيا سد كوديث أسردون بولاية البويرة والذي تبلغ سعته التخزينية 640 مليون. ثالثا سد قرقر بولاية غليزان سعته التخزينية 450 مليون متر مكعب. وفي المركز الرابع سد طابلوت بولاية جيجل 290 مليون متر مكعب من المياه. خامسا سد جرفة التربة بولاية بشار تبلغ سعته التخزينية 260 مليون متر مكعب من المياه. سلام.